هو من احلى الحاجات اللي انا شايفه بعرف يعني ان انا ممكن اعرف اعملها. في الضلمه بقى في النور مش فارقه، اصل يعني فارقه انتوا بتشوفونا ازاي، سامعين العزف ازاي. بعرف اعزف يعني، مش بعرف اعزف بس في الضلمه، بعرف اعمل كل حاجه في الضلمه. انا اتعودت عليها واتكونت عليها وحياتي كلها اتنورت منها. يعني اكتر حاجه كان ممكن يعني لو كنت بشوف او كده، كانت اكتر حاجه ممكن احب اشوفها هي المناظر الطبيعيه. انا بحب الطبيعه جدا، وبحب قوي اي حاجه ربنا خلقها، جناين، ميه، الحاجات دي كنت احب قوي افتح عيني عليها الصبح كل يوم. وانا مثلا قاعده بشرب قهوه، بسمع اغنيه حلوه، بغني انا مثلا او كده. الشوف مش بس بالعين، الشوف هو بالقلب وبالايدين. اهو ده اللي صار. انا الحاجه اللي مخلياني قويه انه انا واثقه انه انا اول حاجه هفتح عيني عليها هي ان شاء الله نور ربنا، اللي اصلا احلى من النور بتاع الدنيا دي بكتير. التميز ملوش علاقه بانه ده شايف او مش شايف. والله هو انا وانا صغيره قررت اتعلم كمانجه، وقررت اغني، وقررت ارسم، قررت اتعلم اعمل القهوه عشان انا بحبها. يعني الناس بتنبهر قوي لو عملت قهوه حلوه، ايه ده انت اللي عاملاها ازاي مش ازاي. لا عادي، على فكره دي حاجات سهله قوي. خلينا نتكلم مثلا على القهوه، انتوا بتقعدوا تبصوا عليها تشوفوها طلعت ولا لا. انا بحط ايدي على القهوه فبشوفها قربت تطلع ولا لا على الكنكه كده، او بسمع صوتها كده وهي طالعه، عشان انا بلعب مزيكا فبعتمد على الودان. يعني لو واحد مثلا شايف نور كتير قوي يعني بتزغلل اصلا ما بيشوفش حاجه، فالنور ممكن يشوش على اللي انت شايفه او على حكمك على الاشياء. لكن لو سمعت العزف جربوا تسمعه بودانكم وتشوفوا احنا بنعمل ايه، وما تبصوش على ان الكفيف بيعزف او الكفيف بيغني، لا بصوا على الفن اللي احنا بنقدمه. يعني احنا من الضلمه والله احنا بنطلع احلى نور وبننور الحياه من الضلمه اللي احنا فيها.